طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الرحمن الهندي من قناة على اليوتيوب. حابب إني أشارككم تجربة مايك الجديد شور MVL، وأبين لكم قوة الصوت الملتقط وعزل الضوضاء، على عكس لما يكون الجوال نفسه زي ما انتم قاعدين تسمعوا الآن. راح أرجع أسوي بلج إن مرة ثانية عشان تقدروا تسووا مقارنة بينهم وتحكموا بين الصوتين، ويعطيكم ألف عافية على الاستماع.